اصلا ما اعرف بيك. اقرا ال fans يقولون ليش ما تردين او ليش هاي، لان ما اعرف، ما عندي علم. فسويت search باليوتيوب فشفت، واذا بها انسانه. هو انت منو او شنو انت؟ تراني ما كنت اعرفك بالمناسبه، عرفتك من سويت search لقيتك وحده، لو وحده الله مسود وجهها من الحقد من الكره، كارهه العراقيين وتحكين على الدولة بحالها لأن تزوجتي واحد عراقي و اكثر من عراقي. أكثر من عراقي تزوجتي. okay، إذا إحنا مو خوش دولة ليش تتزوجين من عندنا حبيبي؟ ظلي موتي بقهرك يا العانس. مو خليجية هي. وهي مو خليجية، هي إيرانية. لا تحكي بس. والعراق تاج راسك. والخليج ما ولا تحكي لي بس. ويظل الخليج شقيق، أن الخليج كلهم على راسنا. تحياتي لكل متابعين الخليجيين القناة. شغلة ثانية حبيبتي، أنت إيرانية ما تتبعين الخليج، لأن هذا مو أسلوب الخليجيين، لأن هم ناس راقين ومتحضرين، مو مثلك متخلفين يا فاشلة. طبعا آسفة للمتابعين لأن حكيت بهذا الكلام، لكن يعز علي إنه وحدة مثل هذه الحثالة تحكي على بلدي وتجيب اسم بلدي. فأني أعتذر لنفسي لأنه أنا حكيت وجبت اسمك على لساني، لأنك وحدة قذرة ما تستاهلين واحد يجيب اسمك. والشغلة الثانية، أنا هسه يلا عرفت بموضوعك، وأصلا أنا ما أعرفك، فسويت عليك search، ولقيتك وحدة الله مقبحها ومسخم وجهها دنيا وآخرة. وأطلب من متابعيني الخليجيين إنه يدزوا لها هذا الكلام، والعراق تاج راسك. وتضحكين بالشباب من العراقيين الفنانين سيف نبيل وأوراس ستار ومحمد السالم. زين ذولا مو عراقيين؟ ذولا مو عراقيين؟ شكم صادقتهم؟ شنو ناوية تتزوجين من عندنا بعد؟ يعني ما نطي شبابنا بعد. انت ما تستاهلين، انت وحدة نكرة.